البنات اليوم جبت لكم وصفه تاع باذنجان بزاف بنينه، تجي ولا اروع، بنه تاعها لا تقاوم. تقدروا ديروها في هذا الصيف هذا بما انه وقت الباذنجان، والله غير تعودوا طيبوا وتزيدوا منها وما تشبعوش منها. ديري هذه وزيدي سلطة وانتي تعشيتي. هاي ليك، تقدروا طيبوها في ايام رمضان، تقدروا طيبوها الا جابوك ضياف طيبيها، زيدي ترافقيها غير مع سلطة وبطاطا فريت وانتي تعشيتي. هاي ليك سهلة وبنينه وبمقادير بسيطة. هاي ليك شوفوا كيفاش تجي مع la sauce هذيك تاعها من تحتها وداك اللحم المفروم. قولوا لي يا البنات تجي بزاف بنينه، ان شاء الله تعجبكم. وحطوا لي في les commentaires وبارطاجيو مع احبابكم، وما تنساونيش ب j'aime و commentaire شباب. تفضلوا معنا. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم مع ام عادل. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. اليوم البنات جيتكم بوصفه هايلة ووصفه صيفية تاع باذنجان. شحال من مرة احنا يكونوا عندنا الباذنجان في الدار ونحيروا واش نطيبوه، كيما طيبيه تقولي بالك ما ياكلوش. اليوم جبت لكم وصفه بزاف بنينه وهايله. تفضلوا معايا تشوفوا الوصفة وطريقه التحضير. البنات عندي هنا باذنجان هاوليك، انا راني غسلته وقطعته هكذا، قطعته على انصاف على زوج. واش ندير له الان؟ كما قلت لكم بعد ما غسلته قطعته، الان ندير له الملح ونخليه باش يطلق الماء تاعو هذاك ونولي ليكم. هاوليك البنات الان واش ندير له؟ ندير له كامل الملح هكذا هكذا كامل، ندردر عليه كامل الملح باش تصيبوه طلق كامل الماء تاعو هذاك. انا موالفه نحطو في الماء والملح. اليوم لا، اليوم حبيت ندير له غير هاد الوصفة هذه تاع الملح من الفوق يطلق الماء تاعو. هاوليك هكذا، نخليه على جنب. نبدا ندير la sauce ديالي، هو يطلق الماء تاعو. والان كما قلت لكم البنات، شوفوا كي خليناه، شوفوا كي بدا يطلق الماء تاعو. نحكموا ال papier essuie-tout نشفوه كامل هكذا، نحولو داك الماء اللي طلق. هاوليك نشفوه كامل هاوليك. والان نبدا نقلي فيه. والان البنات هاي ليك الزيت بعد ما سخنت، نبداو نقليو في هذيك الباذنجان. هاي ليك نقليوهم هكذا هكذا. والان هاوليك البنات نقليوه هكذا حتى يطيب، نقلوه من ومن. هاوليك طيبناه منا، عاودتلو على من اللور هكذا، يزيد يطيب شوية منا، لانه بعد ندخلوه للفرن يزيد يطيب مليح في الفرن. هاوليك الفرن كي نروح نبدا باش نحط فوقو la farce هذيك، نشعل الفرن يسخن. هاوليك هكذا. الان هادو هم طابو، نحيهم ونزيد ندير واحد اخرين. هاوليك نزيدو نكملو كامل الباذنجان اللي قعد هكذا البنات هكذا. نكمل نقليهم كامل. والان هاوليك البنات بعد ما طيبتو كامل، نزيد نكمل نحي هادي. هاي ليك نكمل نحي هاد الباذنجان. هاي ليك نكمل نحي هادي هكذا، ونجوزو نديرو la sauce. نزيد هاد القطرة هاي هاد البصل حتى نقليه مليح حتى يدبال هكذا، باش نبدا نزيدو الفلفل فوقو ونزيدو الطوماطيش. والان البنات هاوليك هكذا هذاك البصل نحركو حتى يدبال كامل. هاوليك حتى تشوفوه ولا شفاف، يبدا يطلق في السكر ديالو. كما تعرفوا البصل عنده السكر يطلقو. هاي ليك هكذا. الان واش ندير؟ نزيد ندير له حبه فلفل. هاي ليك الا عندك حمراء ديري حمراء. وديري حبه خضراء. انا عندي هذا الفلفل هاي ليك، نزيدو نقليوه حتى يدبل الفلفل هذا تانيت هكذا. الان البنات ها ليك حتى يتقلى هذاك الفلفل اللي نديروه. اللي عنده عائلة كبيرة يزيد la quantité، تزيدي قد ما يكون عندك باذنجان قد ما تزيدي في la farce هكذا. الان واش ندير البنات؟ ندير التوابل. عندي هنا كمية تاع الزنجبيل، هاي ليك عندي كمية تاع الزنجبيل نديرها، ونزيد فلفل اسود هاي ليك هكذا، نزيد كمية صغيرة تاع فلفل اسود، نزيد شوية فلفل احمر، فلفل عكري هكذا هاي ليك، نزيد كمية تاع الملح لانه ما درتش الملح باش البصل تاعنا ما يطلقش هذيك، كما قلت لكم هو يطلق شغل عنده المادة هذيك شغل تاع السكر يتكراميليزا بالخف هكذا. خلو حتى نقليو كلش هكذا البنات. والان واش ندير؟ الان نزيد له اللحم المفروم اللي عندي، هاوليك ندير له اللحم، وكما تحبوا ديروا اللحم، تحبوا ديروا الدجاج، واش حبيتوا ديروه له هكذا هكذا، نخلطو حتى يطيب كامل. والان البنات هاوليك بعد ما تقلى لنا مليح، واني زدت له سنينات تاع الثوم. والان واش نزيد له؟ نزيد له حبيبه طوماطيش، ما نديرلوش بزاف غير باش اللحم ديالنا. والان البنات هاوليك زدت له سنينات تاع الثوم وطوماطيش، درت له زوج حبات، ما كثرتش، قطعتها صغيرة صغيرة ولا رابيها كيما حبيتي، باش هذاك اللحم اللي درناه ما يجيناش يابس، باش نعمرو به هذاك الباذنجان. هاوليك شوفوا جانا بنين هايل. الان واش ندير له؟ نخليه يزيد غير شوية باش هذيك الطوماطيش اللي درتها تزيد تتقلى شوية مع هاد الخضرة، ونولي لكم. هاوليك البنات هنا هايليك شوفوا كاش قليناها، صدقوني جات بنينه هاد التكتوكه، تاكلوها وحدها بنينه مع الخبز. هايليك الان نعمروا بها الباذنجان هذاك وراكم معايا. والان البنات نبدا ندير la sauce tomate. هايليك نديرها هكذا، نزيد لها الثوم، ونزيد لها مغرفه تاع طماطم مصبره هايليك، ونبدا نقلي فيها هكذا حتى تذوب. والان البنات هايليك بعد ما الطماطم هذه كامل تقلات، نزيد لها قطرة ماء هكذا، ما نزيدلهاش بزاف، نزيد لها قطرة ماء برك هكذا هايليك. درت لها زوج وريقات رند، هامليك زدت لها زوج وريقات رند هايليك. نزيد لها شوية فلفل عكري اللي هو فلفل تحميره هايليك هكذا، كمية تاع فلفل اسود هايليك، كمية تاع فلفل اسود هكذا. نزيد لها كمية تاع فلفل تاع كمون. هاي كيما تعرفوا la sauce تجي بنينه كي نزيدوا لها شوية كمون، ما تكثروش بزاف، كيما تعرفوا كي تكثروا الكمون تجيكم la sauce مرة. هاي ليك هكذا. نزيدوا لها قطرة زيت الزيتون هاي ليك، زيت لها قطرة زيت الزيتون لهاد la sauce. La sauce تجي بنينه كي تزيدي لها زيت الزيتون في الاخير. هاي ليك هكذا. نزيد لها الملح، والملح نديرو حسب الذوق، ما كثروش بزاف يجينا مالح، وما نديروهش مسوس بزاف. وكل واحد كيفاش يحب. ولي كاين لي مرض مساكن ربي يشفيهم، كاين اللي ياكلوا المسوس يديروا مسوس، كاين اللي بعض من الناس اللي يشربوا دواء ما لازمش ياكلوا ماكله مالحة، ما يديروش كامل الملح، ياكلوا غير المسوس. هاي ليك ودا كيما راكم تشوفوا قطعت لها الثوم، قطعته شرائح صغار صغار. يعني هاد la sauce بنينه بزاف. هاد la sauce تقدروا طيبوا بها كلش، تقدروا ديروها هكذا وتكسروا لها البيض، هاي ليك، وديروا بها مقارون، ديروا بها الروز. هاد la sauce تجي بنينه. هاي ليك شوفوا كيفاش جات، ديروا بها les pâtes يجوا بنان بزاف. الان البنات هاوليك la sauce هذيك هي واجدة، وباذنجان ها واجد، و la farce هاي ليك واجدة. والان واش نديرو؟ نبدا ندير كمية تاع la sauce هنا في الطبق اللي نحطوه في الفرن. هاوليك هكذا، كامل هكذا. هاي نفرغو كامل داخل. هاوليك نبداو نستفو الباذنجان تاعنا. هاي ليك هكذا، هكذا هامليك نستفوهم كامل هنا. انا هادو قعدوا لي من بعد نكملهم. هاوليك نكملوا هذا. هاوليك شوفوا كيفاش نفاصونيوهم هكذا هكذا، نعمرو كامل الباذنجان تاعنا هكذا، كل حبه نعمروها هكذا. والان البنات هامليك كملنا درنا لهم كامل هذاك اللحم المفروم هذاك. هايليك دوك الان ندير لهم الفرماج كامل هكذا، ها ندير لهم كامل الفرماج. هايليك نديرو لهم كاع الفرماج هكذا. هايليك هاوليك البنات هكذا. هايليك هايليك نكملو كامل بالفرماج، نديرو له كامل هكذا. هايليك والان نحطوه في الفرن باش يذوب الفرماج هذاك، لانه كلش طايب، نحطوه يذوب غير الفرماج هذاك ونحيوه. والان البنات هاوليك الباذنجان هذاك بعد ما طاب، شوفوا كيفاش جا، شوفوا لي كيفاش جا، شوفوا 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 جا بنين بزاف بزاف. هاي ليك، وان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه، وصفه بسيطة وسهلة وبمقادير كما نقول لكم بسيطة بزاف بزاف. تحبوا ديروه باللحم المفروم ولا ديروه بلحم الدجاج، ولا ديروه باللحم تاع الداند كيما حبيتو، ولا حبيتو ما ديروش، ديروه غير بهذيك التشكشوكه ويجيكم بنين. هاي ليك هذه اكله صيفية. نتمنى تعاودوا تجربوا هذه الوصفة هذه البنات، ولا عجبتكم كي تذوقوها ولا دقتوها حطوا لي commentaire شباب البنات، ما تنساونيش ب j'aime هكذا باش نزيد نحط لكم بزاف وصفات. وعندي بزاف وصفات تاع الباذنجان، بما انه وقت الباذنجان راني جبت لكم وصفات بزاف بزاف. كاين بزاف اللي يقولوا لنا نشري باذنجان وما نطيبوش حتى يفسد لي ونرميه في فريجيدار، من فريجيدار. هاي ليك هكذا باش ما تزيدوش تخلوا باذنجان تاعكم في الثلاجة حتى يفسد. هاي ليك ما بقى لي غير نقول لكم البنات شهية طيبة وشهيتكم في الجنة، ونتمنى لكم نتلاقى معكم في وصفه واحدة اخرى وفي فيديو اخر. والسلام.